السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برحب بكل اللي بيسمعني النهاردة، أتمنى تكونوا كلكم بخير. وصفة النهاردة أول وصفة حلوة هتنزل على القناة، وهي الكيكة التركية أو كيكة الترليتشي أو كيكة الحليب والكراميل، أيا كان المسمى بتاعها. هبسطها لك على قد ما أقدر بمكونات موجودة عندك في البيت، تقدري تعمليها بكل سهولة لولادك بأبسط المكونات، وإن شاء الله الوصفة تعجبكم. بس يا ريت لو أول مرة تشوفيني تعملي اشتراك في القناة وتفعلي الجرس. يلا بينا. أهلا بيكم مرة تانية، ويلا ندخل على المقادير. عندي كوباية وربع دقيق منخول كويس، وعندي نص ظرف بيكنج باودر وده كيك شيف، رشة ملح، نص كوباية سكر بودرة، بيضتين، معلقة صغيرة فانيليا، نص كوباية لبن، وربع كوباية زيت. طبعا هنزل لحضراتكم بالمقادير كلها في صندوق الوصف، بس اتمنى ان الدقيق يكون منخول كويس، سكر البودرة كمان منخول كويس. بجيب الصينية اللي انا بعمل فيها الكيك، ودايما بحتفظ عندي في الفريزر بقطع زبدة عشان لما اجي اعمل اي كيك ابطن الصينية بقطعة الزبدة. والزبدة هنا بتعمل طبقة عزل ما بين خليط الكيك وما بين الصينية. عمر الكيك ما بيلزق معايا لما بعمل كده، اهم حاجة تبطنيها كويس. جبت البيض والسكر البودرة والفانيليا ورشة الملح وضربتهم كويس قوي، وهفضل اضرب فيهم لغاية البيض حجمه يتضاعف معايا ولونه يفتح جدا، لان اساس الوصفة دي ان هي تتعمل بكيك اسفنجي. فانا عشان اسهل عليكي عملتها لك بمقادير موجودة في البيت، بس الخطوة دي مهمة قوي، ان انا اضرب البيض لغاية ما يوصل للقوام اللي انتوا شايفينه قدامي ده. في الوقت ده بنزل بربع كوباية زيت، خيط رفيع جدا مع استمرار الضرب، انا ما بوقفش ضرب لغاية ما كمية الزيت بتخلص. بتأكد ان هي اندمجت مع الخليط كله. في الوقت ده اقدر اضيف النص كوباية لبن، ولو لاحظتوا انا في المرحلة دي بقلل السرعة بتاعة المضرب عشان مش عايزة الهواء يخرج من الخليط بتاعي. بعد كده بقلب البيكنج باودر مع الدقيق كويس جدا عشان يختلطوا مع بعض، وانزل بيهم على الخليط على دفعتين. في المرحلة دي انا مش محتاجة ضرب كتير، يا دوبك انا بضرب لغاية ما الدقيق يندمج معاهم، لان لو ضربت كتير في الوقت ده ممكن اخرج الهواء اللي انا دخلته في الخليط زي ما حضرتك شايفة معايا. في الوقت ده دور المضرب انتهى، بجيب الاسباتيولا وبتأكد ان الخليط كله اندمج مع بعضه، وبيكون قوامه زي ما حضراتكم شايفين معايا. طبعا انا بكون مسخنه الفرن قبل ما ابدا شغل في الكيك، زي اي كيكه عاديه بتعمليها لولادك في البيت. في الوقت ده بنجيب الصينيه وبننزل بالخليط، وهنا هوريكي فقاعات الهواء اللي موجوده في خليط الكيك، وده معناه ان انا ضربت البيض مده كفايه، وبرضو معناه ان الكيك هيطلع كويس. كده الكيكه جاهزه ان هي تدخل الفرن. هبدأ هنا اعمل صوص التشريب اللي هسقي بيه الكيك. هو عبارة عن كوباية لبن معلب كامل الدسم، ومعاه نص معلقة صغيرة فانيليا، وربع كوباية سكر، وربع لبن بودرة. هنخلط المكونات دي في الخلاط مع بعض. لو ما عندكيش لبن بودرة مفيش مشكلة، هتأكد بس ان الخليط اندمج مع بعضه وان السكر داب، وكده الخليط يبقى جاهز عندي عشان اول ما الكيك يخرج من الفرن ويهدى شوية ابدأ اسقيه. كده جاهز عندي. هبدأ هنا اعمل الكراميل بنص كوباية سكر، ولازم يكون ابيض وحبيباته صغيرة عشان يدوب معايا. ولازم الوعاء اللي اعمل فيه الكراميل يكون ألمونيوم ويكون غويط، لان في مرحلة من المراحل الكراميل هيفور فيها. هنا الفيديو سريع شوية معلش، ولكن هو المفروض ان انا ما اقلبوش خالص لغاية ما السكر يدوب، وبعد كده بنزل بمكعب زبدة واقلبه كويس قوي واخلي بالي، وانزل بعدها بربع كوباية مية
واقلب. هيتكتل معايا شويه، ما اقلقش خالص، هيدوب لما الميه تغلي. وانزل بنص لبن، نص كوبايه لبن ونقطتين فانيليا سايله لغايه ما الخليط كله كده يدوب. بيفور معايا زي ما حضراتكم شفتوا. هنا بقى بعد ما الكيك خرج من الفرن وسبته يرتاح شويه، بدليل ان انا ماسكه الصينيه اهو، بجيب ستيكس وببدأ اغرز الكيك عشان لما اصب صوص التشريب الكيك يشرب الصوص كله. وما تقلقيش الكمية دي مظبوطة قوي على الكيك. هسيبها بقى تشرب الصوص لغاية ما احضر لها طبقة الكريمة اللي على الوش. هنا بقى عندي طبقة الكريمة عبارة عن كوباية كريمة لباني بودر، وبجيبها من عند خامات الحلويات. بشيل بس منها معلقتين وبضيف مكانهم معلقتين باستري كريم. لو مش متوفر عندك ممكن استخدم كريم شانتيه خام ومعاه برضو المعلقتين باستري كريم. وكوباية لبن تكون ساقعة جدا. هخلط اللبن بالكريمة اللباني البودر او الكريم شانتيه حسب المتوفر معاكي لغاية ما اوصل لقوام، مش القوام بتاع التورت اللي هو بيبقى متماسك، لا انا عايزاه يكون زي ما حضرتك شايفة كده، اقدر افرده على وش الكيك. هنا القوام عندي انا عايزاه بالشكل ده. هجيب الكيك اتشربت كل الصوص زي ما حضراتكم شايفين. هبدأ بقى افرد طبقة الكريمة معايا، واحرص وانا بفردها انها تكون كلها بسمك واحد، عشان لما هنزل دلوقتي عليها بصوص الكراميل يكون متوزع مظبوط. لما اكون بفرد واحس ان في حتة الكريمة فيها قليلة ابدأ ازود واحدة واحدة. هنا انا جبت السكرابر دوت عشان اساوي وش الكيك واضمن ان هو كله متساوي. لو مش عندك ممكن بمسطرة، بس طبعا تكوني منظفاها كويس جدا وتخصصيها للشغل بتاعك في المطبخ. حاولت على قد ما اقدر ان انا اعملها متساوية زي ما حضراتكم شايفين. اخدت معلقة من الكريمة على جنب، هقول لكم هنعمل فيها ايه دلوقتي. وجبت الصوص بتاع الكراميل، لو حسينا ان هو خفيف ممكن نضيف ليه معلقة نشا على معلقتين مية واضيفهم، انما انا حسيت ان القوام بالنسبة لي هنا مناسب. جبت المعلقة بتاعت الكريمة اللي انا خدتها وضفت عليها معلقة لبن عشان اخفها بيها، عشان تبقى سايلة شوية اقدر اعمل بيها الخطوط اللي هعملها على وش الكيك. هنا خدت الكريمة في كيس تلاجة عادي خالص، وهبدأ اعمل الخطوط على وش الكيك. اتمنى ان انا كنت موفقة معاكم النهاردة، واعذروني لو كنت لخبطت شوية في الكلام، بس عشان هي اول مرة. هنا بروح بخطوط كده بالستيكس، وعايزة الفت نظركم لحاجة، ان انا كنت بضغط قوي لدرجة ان انا وصلت لطبقة الكريمة. لا انا مش عايزاكي تعملي كده، انا عايزاكي تمشي بالراحة خالص على طبقة الكراميل بس زي ما حضراتكم شايفين معايا. وده بيكون الشكل النهائي بتاعها. ارجو ان انا كنت موفقة النهاردة وكنت ضيفة خفيفة عليكم. الوصفة حلوة قوي وتستاهل التجربة، واتمنى ان انتوا تجربوها وتعجبكم، واسيبكم في حفظ الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.